الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. فإخواني وأخواتي، سأحاول أن أقوم بسلسلة من الدروس في الرقية أبين فيها كل ما أعرف أو ما استطعت أن أبين من معرفتي في الرقية بإذن الله تبارك وتعالى. فأولا، أهمية موضوع الرقية له سببان. السبب الأول أن كثيرا من الناس يعانون، متعذبون ومتعطلون في حياتهم، ويقضون السنوات لا يجدون الحل. والسبب الثاني أن كثيرا من الناس في هذا الحال يذهبون إلى الشرك وإلى ما حرم الإسلام من أجل الضعف أو من أجل الجهل، وهذا أشد من المشكل الذي يعانون منه في البداية، لأنه يذهب إيمانهم فيخرجون من عقيدة الإسلام، وكذلك يزيدهم ضررا في حالتهم. ولهذا نحتاج حلا إسلامي لهذا المشكل. فموضوع الرقية نقطة أبينها في فهم الرقية. معنى كلمة الرقية هو العلاج بالكلام، استعمال الكلام للعلاج، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله أرقيك، يعني أعالجك باسم الله. اسم الله هو الذي أستعمله للعلاج. فكانت الرقية قبل الإسلام، وكانوا يستعملون كلمات مختلفة كالشعر أو كأقوال أو كلام الجن في العلاج. فلما حضر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، الناس الذين كانوا يمارسون الرقية جاءوه وقالوا: يا رسول الله، إن كنا نرقي قبل الإسلام، فما تقول في هذه الرقى؟ فقال: اعرضوا علي رقاكم، يعني أسمعوني، قولوا ما هو الكلام الذي تستعملونه. أما لو تستعملوا أعشاب وأشياء طبيعية فهذا كله ليس فيه حرج ولا يحتاج فيه النظر، ولكن المشكل في الكلام. لا بأس بالرقى ما لم يكن بها الشرك. إذا لم يكن شرك في هذا الكلام فلا بأس. فأجاز النبي صلى الله عليه وسلم كل شيء في الرقية ما لم يكن شرك. والقصة التي عالج فيها الصحابة رئيس قبيلة كان لدغته عقرب بسورة الفاتحة، ولما رجعوا إلى المدينة أخبروا النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لذلك الصحابي الراقي: وما أدراك أنها رقية؟ كيف عرفت أن سورة الفاتحة رقية؟ يعني كلام يشفي. قال: شيء ألقي إلي أو شيء ألهمته. يعني هذا الصحابي كان يرقي بكلام من قبل الإسلام وإن كان مباح، ولكن لما جاءته هذه الحالة قال: ماذا سأقرأ عليه؟ فقال: الله أكرمنا بالإسلام وأنزل علينا القرآن، فهذا أولى من الكلام الذي كنت أستعمل. فقرأ سورة الفاتحة فشفي. يعني أن قبل هذه القصة لم يكن يعرف الصحابة أن سورة الفاتحة شفاء، فالآن عرفوا، فصار معروف لدى الجميع. فهكذا الناس الذين كانوا يرقون من قبل، يعني أخذوا القرآن فعوضوا الكلام الذي كانوا يستعملونه بالقرآن، فوقع الشفاء بإذن الله تبارك وتعالى. ولهذا من ذلك الوقت نسمي رقية العلاج بالقرآن. هذا الذي نقصده
اليوم. وإن كانت الرقية كذلك تعالج أمور كثيرة، ولكن اليوم نقصد بها علاج الأمراض الروحانية من السحر والجن والعين، لأن بقية الأمراض لها علاج عند الأطباء، أما أمراض الجن والسحر فليس لها علاج عند الأطباء، فلا بد أن نعالجها بالقرآن. وكذلك هذه الأمراض الروحانية التي يقع فيها الشرك، فلا بد من البديل أو الحل الإسلامي وهو القرآن. ولهذا مثلا الحديث 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون، لا يقومون بالرقية ولا يطلبون الرقية لأنفسهم. هذا الحديث لا يعني الرقية بالقرآن، بل هي الرقية الجاهلية، لأن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ما زال لم ينتشر ويقوم العلاج بالقرآن، فالرقية يقصد بها ما كان معروف قبل الإسلام. فهذه الرقية مباحة ليست شرك، أما لا نتحدث يعني فيها الشرك، ولكن هذا الحديث لا يقصد الشرك، يقصد الرقية القديمة المباحة، فالأفضل تركها. لماذا؟ لأنها كلمات غريبة وفيها الشفاء، فلو تتركها أفضل. ولكن العلاج بالقرآن لا يتنافى مع التوكل، لأن قال: الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. بالعكس، أن تعالج نفسك وغيرك بالقرآن فليس فيه نقص في التوكل، بل ذلك هو التوكل. تستعمل كلام الله لتحارب أعداء الله، لتحارب الشياطين والسحرة، فهذا خير وجهاد، وجاهدهم به بالقرآن جهادا كبيرا. وهذا ما طلب الله إذ قال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فحديث 70,000 لا يعني الرقية بالقرآن، بل يعني الرقية ما كانت قبل الإسلام. طيب، إذن قلنا نحتاج إلى حل إسلامي لهذا المشكل، فسأبين في البداية ما يصلح للجميع، النصائح وكيفية العلاج التي يقدر الجميع أن يستفيد منها وأن يطبقها، وبعدين إن شاء الله سندخل في الاختصاص فيما يحتاج تكوين وممارسة وامتهان واختصاص في الرقية، ولكن نبدأ بما ينفع الجميع. فأول نقطة: كيف تعرف أن بك إصابة من السحر والجن والعين؟ كيف نفرق بين المشاكل العادية في الحياة والمشاكل المرتبطة بالجن والسحر والعين؟ فيوجد 4 أعراض بينها الله تبارك وتعالى في القرآن، وهي تجعل الحد الفاصل بين ما هو روحاني وما هو عادي. فأول عرض هو التعطيلات في الحياة، لا تجد الشغل، أو مالك لا يبقى، أو لا تستطيع أن تتزوج، أو لا تنجب الأولاد، أو لا تستطيع أن تدرس، أو لا تستطيع أن تجاوز الامتحانات، معطل في أي شيء، وكل ما تحاول لحل مشكلتك لا يمشي. فلما تكون التعطيلات غريبة ومتكررة بصفة مستمرة إلى درجة أنك لا تصدق أن هذا صدفة، بل تفهم أن فيه قوة غيبية لا ترى تعطل حياتك، لأن العقل لا يقبل أن نفس الشيء الغريب يتكرر بصفة يعني مستمرة بدون استثناء، يعني من غير سبب. لا يمكن تفهم أن فيه سبب، يعني فيه قوة غيبية تعطل حياتك، وهذا هو السحر. وهذا ما قال تعالى: ومن شر النفاثات في العقد، يعني أن الساحر لما يربط العقد ويقرأ الأشياء الشيطانية، فالله يخبرنا أن هذا سيضر في حياتك، سيؤثر فيك بالشر، فيمكن أن يربط حياة الرجل حتى لا يكسب المال، ويمكن أن يربط بطن المرأة حتى لا تلد، ويمكن أن يربط عقل الطالب
حتى لا يفهم شيء في الدراسة، كما نقول في اللغة المتداولة ربطوه بالسحر، مربوط. والعرض الثاني هي المشاكل الصحية الغير عادية. عندك أوجاع لا تنتهي، أوجاع الرأس، البطن، الساقين، الحيض، أو عندك أمراض غريبة لما تذهب إلى الطبيب لا يفهم، لأن المرض الذي تصفه ليس عنده مرض مثله، لا يناسب، لا يقابل، لا يوافق أي مرض معروف. فيطلب لك التحاليل حتى يفهم ماذا في جسمك، فلا يجدون شيء. فيقول أنت بخير، ليس بك شيء، وأنت متعذب. يعني أن هذا المرض لا يعرفه الأطباء ولا تراه الآلات، فهو مرض روحاني. ويمكن أن تجد الآلات شيء ولكن لا يفهموه. يعني جاني ولد صغير، يعني جاء به أبوه وقال عنده 20 قرح في المعدة. يعني كيف هذا الولد يأكل طعاما عاديا؟ من أين 20 قرح؟ يعني الآلات ترى القروح ولكن لا تفهم من ما هو السبب، وكذلك ليس لها حل، أن الدواء العادي لمثل هذا القرح لا يمشي. فهذا بسبب أكل السحر يسبب هذه الأشياء. فالسحر لما يؤكل هو قطرات تجعل في الطعام أو الشراب، لما يأكله الإنسان يجتمع في بطنه مثل اللصق في الجسم، يحاول هضمه، فالحوامض تحاول أن تأكله. يعني كأن عندك شيء على جلدك يقلقك، وأنت تحك حتى يصير جلدك أحمر، ثم يصير فيه جرح ويسيل منه الدم، فهكذا تصير الحموضة، ثم يصير القرح في المعدة بسبب السحر. وإذا استقر السحر في الأمعاء فيسبب انتفاخ ويسبب إمساك، وبطول الإمساك يصير بواسر. وهكذا يمكن أن يتطور السحر المأكول إلى أمراض أخرى، ويمكن أن يستقر في أي مكان من المدخل إلى المخرج. فمرات يعمل يعني مشاكل في الفم، يعني جروح أو يعني قروح في الفم في الحلق إلى المخرج، عافانا الله تبارك وتعالى. فمشاكل صحية غير عادية لا يفهمها الأطباء. ربما يجدوا شيء بالآلات، ربما يعطوه اسم بسبب تكرر المرض، ولكن لا يرون له أي سبب ولا يجدون له الحل، ولكن ربما يجد حلول للتنقيص من آثاره، ولكن المشكل بنفسه ليس لهم حل. فهذا في قوله تعالى كالذي يتخبطه الشيطان من المس. مثلا في بعض المدارس تسقط البنات بكثرة، 15 20 إلى 50 بنت يسقطون ويصيحون ويتجارون في المدرسة، فهذا هجوم الجن على المدرسة وليس من مرض معروف. والعرض الثالث هي الحالات النفسية الغير عادية من كثرة الغضب، خاصة بين الزوجين، كما يقول الله تبارك وتعالى فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. عفوا، أخطأت في الآية مرة أخرى. الآية الأولى لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. فما يفرقون به بين المرء وزوجه يعني أن الزوجين كانوا على خير فوقع لهم السحر، عمل لهم السحر، فصارت الخصومة من غير سبب، وكلما يتحدثون تهيج الخصومة وتزداد، ولما يفترقون يندمان ويتحابان، فإذا اجتمعا يعود السحر من جديد إلى مفعوله فترجع الخصومة. كذلك يسبب هذا السحر الصعوبة في العلاقات، يعني في العلاقات بين الزوج وزوجته. فالعرض الثالث هي الحالات النفسية الغير عادية من الغضب والحزن والكآبة والنسيان والشك والخوف وسماع الأصوات ورؤية الأشياء
إلى الجنون، عافانا الله تبارك وتعالى. والعرض الرابع هو المنامات المخيفة، يعني ما وقع بك من سحر أو جن، فطبيعيا تلقائيا يظهر في منامك، فترى الناس يطاردونك يهاجمونك، وترى الحية والكلب والثور وغير ذلك من الحيوانات، وترى المياه، وترى نفسك صاعدا أو طائرا أو ساقطا، وترى الموتى أو القبور، وترى السيارات أو السفر، وترى كذلك الأحلام الجنسية الغير عادية. وهذا هو المثال الذي ذكر الله تعالى في القرآن في سورة الأنفال: ويذهب عنكم رجز الشيطان. يعني في غزوة بدر تلك الليلة عدد من الصحابة أصابتهم الجنابة، فأنزل الله مطرا ليتطهروا، وأخبر أن ذلك الشيطان الذي أحدث لكم الجنابة، يعني تلك الأحلام، حتى تكونوا على جنابة للمعركة، ولكن الله أرسل مطرا ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان. يعني أن حتى المنامات الجنسية التي يتسبب فيها الجن والشياطين ذكرها الله تعالى في القرآن. وهذا الموضوع تزوج الجن بالإنس ومعاشرتهم، وحتى فالله تعالى ذكره في القرآن. فهذه 4 أعراض: التعطيلات في الحياة، مشاكل صحية غير عادية، حالات نفسية غير عادية، منامات مزعجة التي تدل على وجود إصابة السحر والجن والعين. والنقطة المشتركة بين هذه الأعراض ال4 هي مخالفة العادة. مخالفة العادة شيء غير عادي لا يقبله العقل، لا يجد له العقل تفسيرا ولا يجد له حلا. فالتعطيلات غريبة ومتكررة حتى تحير وتحاول كل جهدك وفكرك ولا تستطيع أن تتجاوز المشكل. مشاكل صحية تذهب إلى كل الأطباء والمستشفيات فلا تجد الحل، وحالات نفسية كذلك تحاول يعني والحالة مستمرة. وكذلك منامات ليست عادية، ليست من خيالك، وتشعر بها كأنها واقع، تؤثر فيك، تقوم خائفا مرعوبا أو غير ذلك. هذه الأعراض. النقطة الموالية: الحل. ما هو الحل؟ وسنعرض عليكم 3 حلول. الحل الأول أن تعالج نفسك، ويستطيع كل مسلم أن يعالج نفسه بالقرآن، فسأبين ذلك إن شاء الله في الحلقة القادمة حتى لا نطيل عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.